دهوك واحدة من المدن المميزة في شمال العراق. هاي المدينة لها قالب ثقافي خاص وجمالية خاصة، لكن للأسف اتدمرت بسبب القصف التركي عليها. هاي المدينة عانت كثير من القصف التركي وراح ضحيتها عوائل وأطفال، وشفنا هاي العائلة شنو صار بيها، وشفنا هذا الطفل شلون انقتل، وشفنا هواي عوائل شلون انقتلت، لكن شلون هاي المدينة عايشة وشنو الجمال اللي موجود بيها. خلينا نطلع ونفتح بيها. وصلنا للفندق. اوكي خلي نروح نفتح. اوكي يا جماعه، وصلنا على مدينه دهوك. راح نصور لكم هاي المدينه وواقعها وجماليتها. هاي راح تكون مالتنا شويه مختلفه ويا جروب وشركه. اول مره نطلع ويا جروب وشركه وياكم، فخلينا نشوف رحلتنا راح تكون حلوه او لا، ما ندري بعد. رايحين احنا للسولاف وللعماديه نصورهن، وبعد ما ندخل نروح. خلينا ننطلق ويا جروب. اوكي يا جماعه، جينا على اول مصيف هو اشوى، فدخلنا بس احنا يعني جينا من الصبح. ابغاك جاني تبعيك. فدخلنا بس احنا الباص مال الاثنين، فخلينا نشوف المصيف حلو او لا. انا اول مره اجي هذا المصيف. اوكي خلينا نفوت. طبعا انا ما اعرف الاماكن بالضبط اللي راح اروح لهن، او يعني وين رحلاتنا راح تكون، لان الشركه مو صادقه انا ابدا. خلينا اقول لكم اياها يعني من البدايه. فما اعرف بالضبط احنا وين راح نروح. يعني هسه كنا بدنا نسالهم انه روح للعماديه، قالوا لا ما تروحون للعماديه، هم كاتبين بيجوا للعماديه. فما اقدر اقول لكم الاماكن اللي حروح لين وين. نبقى وياهم والله كريم. بس ما مو كلش يعني بدايتها مو حلوه، ما اعرف انها راح تكون حلوه او لا. هذا المكان الفوق عجبني كلش، خلي اصعد له. ما قدرت اصعد. لا مجازفه. لا مستحيل ما اقدر اصعد، لازم اصعد. اوكي يا جماعه، هسه راح نروح نصعد للعماديه. اجت الكوستر، بس احنا في سولاف موجودين. راح نصعد للعماديه. اجينا للمعامل مال راشي مال العماديه، فاخذت هاي الامي. خلاص اصور لكم المعامل. طبعا هاي هنا كلها سمسم، يعني الراشي بس يشتغلوه لك ويعطوك اياه. شلونه؟ طيب لو لا؟ اخذت؟ هاي جو يشتغلون السمسم. هذا السمسم هنا تشتغله؟ ما تعرف عربي؟ اوكي يا جماعه، وجينا هسه على منطقه العماديه، راح ناخذ جوله بيها ونفتر ونشوف هنا. حلو انه عندهم عادات وتقاليد كلش حلوه، يعني شويه بتختلف عن عاداتنا والتقاليد اللي تربينا عليهم بالمحافظات الوسط والجنوب، او جزء شويه تشابه ويا الجنوب او هيك شيء. خلينا ناخذ جوله بالعماديه. وجينا على هاي اقدم باب موجوده هنا بمنطقه العماديه. هاي الباب شويه تختلف، يعني يمكن هي اقدم شيء موجود بالعماديه حسب ما سمعت من اهل العماديه، ويانا صديقنا هو من اهل العماديه كردي، فقال هذا اقدم مكان موجود عندنا. شلون الرمال مال العماديه؟ خبل. شلون اخذتها؟ والله طيب ومعدل. ها واحنا ما ندري البكاء. بس العم الله عليك. لا حبيبي كلش حلو. رمان احمر، ما اي رمان تنقي. راسا تاخذه من الشجره، من الشجره للمعده، مو من الشجره للخلاط. اي والله. كلش نظيف، احسن بعد. الف عافيه ضلعي. الله يعافيك يا بعد قلبك. يا ويلي من جنة جنة يا عم جنة، أنا اليوم بشمال كردستان. أنا جنة جنة بويا جنة، ترى بزاخو بويا بزاخو وكردستان ودهوك جنة جنة. أريد أن
اريد اهل بغداد كلها اليوم بويا يمنا يمنا بكردستان واقطع كل ذي يا ابويا. عاشت ايدك. طلعنا من العماديه وجينا الكهف انشكي، صراحه حلو، خلينا ندخل نشوفه. يلا انا وياكم. وانا تيانا صاحبي تيانا. يلا خلينا نصعد وياهم. وهسه طلعنا من النوم. شو طلعنا من طلعنا راح نطلع من الفندق، قعدنا من النوم وراح اروح الجبل كلش بارد. خليكم ويانا، راح تكون امسيات كلش حلوه. وجينا على ابعد مكان بدهوك، هو جبل زاوة. صعدنا هسه احنا على محافظة دهوك كلها نشوفها هي جوانا. جبل كلش حلو، اجواء كلش مثل المخيمات عبالك. اجواء هنا تفوتكم صراحة. اذا ما جايين تعالوا، ها بس سافروا، بس سافروا، اهم شيء سافروا، لا تسوون اي شيء بحياتكم، اهم شيء سافروا. ورجعنا للفندق وما اسولف لكم كمية التعب حرفيا. يعني هيك نزل المخدماتي، وينها؟ المخدماتي ما نبيها، وين خلوها ادورها. فكمية التعب ما تنوصف صراحة. لأن طالعين تقريبا من 6 الصبح لحد يعني قاعد من 6 الصبح لحد هاي اللحظة، بس تقريبا الساعة 12:30. عرفتي؟ أخيرا صباح الخير. اليوم الثالث واحنا موجودين بدوق. خلينا نصعد انت معي. هاي غرفتنا، هذا المنظر مالتها، مش منظر حلو. هاي فانيلتي شافه. احنا بالسوق مال دهوك بعد ما قعدنا من النوم وتفيقنا. اوكي خلينا نصور لكم السوق مالتكم. طبعا دخلنا للبارات ونسيت انه اسوق، عفوا نسيت اصور، ظليت انت وين اللي يسوقون. المهم السوق غراب كلش حلوه. طبعا بارات الهوك تخبل، يعني بيها قطع تخبل، يعني شلون بارات اربيل. اذا كمان الفلوق مال بارات اربيل كان كلش حلو بوقتها. المهم فاول ما اصور هيك فلوق، يعني وين ما اروح هيك شيء، هذا اعتبرته صدق فلوق مو بشيء معين. يعني فلوق محافظه الهوك كلش حلو. خلينا نشوف بعد وين بروح. عاشت ايدك. طبعا اطيب شيء من تشتري بدهوك انه يعطوك سوق مال لبلبي. هذا بعد ما كملنا اللفه جينا هسه المكان كلش حلو. بارك هنا موجود بدهوك قريب على الفندق مالتنا الحلو فيه. خلينا نشوف شلون يلعبون الطيور. دلل لنا الطيور. هاد حبيبي هاد. طبعا فد شعور حلو. اكلم بالعافيه، اكلم ما دام اني عايش. طلعي عايشتي لك على هالفكره. اكلم بالعافيه، ما عايب كان ابد. المول ما بي احد. هسه راح نروح نتابع اللعبه مع الارجنتين هي وفرنسا. فنتوقع انه خالد، ما تتوقع الارجنتين لو فرنسا تفوز؟ اذا الله سهل فرنسا ان شاء الله. فرنسا ابو مقتدي. فرنسا. من تتوقع الارجنتين لو فرنسا تفوز؟ الارجنتين ان شاء
ارجنتين؟ ان شاء الله ارجنتين. فرنسا. ميسي راح يقول. ها انا اقول لك ياخذ من عندي ميسي هو يقول مو تمام خوش. جول. هو رقم راح يتراقب بس ياخذ جول. ها خوش لعب. سبعة نشوف اللعبة مال الارجنتين هنا. البولينج خسرتهم بس ما صورت. عن توقعاتي للعبة اتوقع انه ميسي راح يقول والارجنتين تفوز 2-1. ارجنتين 2 وفرنسا 1. انتهى الشوط الاول من اللعبة وشي خفيف سد المعدة ذي. وصلنا للفندق واللعبة بعدها 3-3 ما منتهي. اوكي طبعا صوت طقطقات كلش هواية ما بدها تنسمع او لا، بس على فوز الارجنتين والعالم. كلها راح تحتفل اليوم. اوكي يا جماعة اجى الوقت اللي راح اطلع بيه من الهوك رايح للموصل. عرفت الجروب انا راح اروح وحدي للموصل، هم يرجعون بغداد يعني بعد. فرحلة كانت كلش حلوة صراحة. يعني انا تونست هواي بالهوك، شفت اماكن ما شايفها قبل وهيك شيء. فاوكي بعدين اسولف لكم على الشبكات ان شاء الله بنرجع لبغداد. باي. رايح للموصل، دعونا نوصل بالسلامة. انا اوصل واكمل تصوير بالموصل. يلا انتم تشوفون الفيديو هذا. باي.